تشوف راسك انك غادي في الطريق المستقيم دابا؟ الطريق المستقيم هو اللي غنحيد فيني من ما حيدش نلبس. اصعب حاجه، اصلا اصعب لحظة دوزتها وانت انت غادي حارك، شنو هي أصعب؟ عندك الفلوس، تدفع فيزا، تدفع contrat وتطلع هنايا naviguer على روحك. توحشتيهم ياك؟ توحشتهم والعالم. انا فهمت، انا ماشي ديك النوع ديال وسير الاخوان والاخوات، كنتمنى كلشي يكون بخير، وكنشكر كاع الاخوان اللي كيتبعونا فين ما كانوا. اللي باقي ما تابوناش يتابونا ويفعل الجرس حيت باش يوصلكم كل جديد. ما تنساوش دوزوا عندي انستغرام، فيسبوك، تيك توك، راكم لوحت تماك شي حاجة جديده. طلعت لي كنت واقيلا غنبقى هنايا. هبطت بقيت كنتمشى ما بين الماء وكيسميتو شوية شويه، حتى بانت لي واحد الطلعة ساهله نطلعها شوية، وانا كنسمع واحد الدري. فاش كنا في الغابة كنا تقريبا شي 4 بينا، ولكن فاش دخلنا كل واحد دخل بوحدو، وانا كنسمع واحد الدري كيقول اوه اوه، وانا نطلع ليه هكا قال لي ايوب، اوه قلت له اش كدير هنا عبد الله؟ قال لي عنقني، قال لي راه دخلنا خويا ايوب، هادي واحد فرحان. صافي عاونتو، حيدت له ديك كومبينه، خرجنا بقينا غاديين مسلتين، حيت ديك تما كيكون البوليس الفوق. جيت بويرتا حنا كنتسلتو من الفوق، ما عرفتش منين دخلوا. المهم طلعنا واحد اللعيبة صافي راك عارف فاش كيكون بنادم طالع في زكان باين بلي دخل دوك البوليس راه غيردو. دخلنا كاين طريق كيطلع هكا المليه، كاين طريق كيخرج جيت فين كاين البوليس حدا بويرتا. حنا هابطين هكا تلاقينا واحد خونا patinette، سولتو قلت له خويا راه يلاه جينا بغينا نطنطن، قال لنا وا رجعوا راكم غاديين عندهم ديري. صافي رجعنا وغاديين في الطريق، الدري كيعنقني كيقول لي وا رانا في اسبانيا خويا ايوب، رانا في مليليه وفرحه، كنغوتو في وسط مليليه، كنغوتو وكنجري. واحد اللعيبة بقينا كنتمشاو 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 ما عارفينش الطريق، وانا يبانوا لي السيارات ديال البوليس. درت هكا وحنا لقيت راسي خرجت تما فين المقر ديالهم، خرجنا عندهم. وانا نقول له على الغير خرجنا عند البوليس. صافي خرجنا هكاك صافي تلاقينا واحد الجزائري، قلنا له شحال الساعة هادي، قال لنا راه ما عرفتش 3 والصرف، 3:30 وقيلا. قال لنا قلت له واش عندك شي مكالمة نهضروا؟ قال لي سبحان الله ديك النهار قلت لخويا ديما كيفاش كنمشي نضرب كنخبع التليفون ديالي، ديك الساعة كنت كنخبي التليفون، مرة لقاك قلت لخويا هكا التليفون خليه عندك. وصلت تما عطاني درت النمرة صونيت، جاوبني خويا قلت له الو، قلت له راني في مليليا. قال لي اش كتخور اش كدويني؟ قلت له شوف انا امي غير في النمرة غتعرف واش مغربية ولا ماشي كي سميتو، كنت من النمرة اسبانيولي. قال لي صافي، قلت له صافي قولهم للدار، المهم حتى غدا نشوف كنديرو نهضرو. صافي ديك الساعة الدار ما كاين غير يسكتهم بالفرحه في الليل. عيطوا على الجار الاخر اللي دخل عليا، فلان وفلان دخلوا، قالوا لك ناضت الحيحه في الحومه. صافي دخلنا بداو نتمو لواحد البلاصة، تلاقينا مع شي ريافه تما، دويت معاهم شي دري فيها، كان الدري الاخر معاه ريفي. صافي يلا دخلتو هادي هاكم تاكلوا شي حاجة، عطينا قصينا شي حاجة، عندكم فين تباتوا، عندكم شي واحد هنا؟ قلنا لهم ما عندنا حتى واحد. تما الريافه ما يخطاوكش. دينا الدار ديالو، فتح بيتنا تما، شعلينا البلازما، عطينا المالطا، قال لنا راكم هنا غدا الصباح تساليو، سيروا عندك مول القهوة قولوا راه صيفطنا فلان والفلاني نعطيكم القهوة. صافي هذا هو انا اللي نقدر نديرو. صافي بالفعل صافي درنا داك الشيء، فطرنا بقينا كنتمشاو. انا ما نقدرش نتمشى، انا فشلت ما نقدرش نتمشى، وانا 7 السوايع ورجليا ميتين وكي سميتها. كنعاود لك ودابا عياو ليا رجلي بحال راه كنعاود. صافي تما كان خويا صونا للدراري قال لهم راه ايوب دخل، وبقاو تما فهمت تقريبا النص الكبير كانوا كيقلبوا علينا تما. الدري اللي معايا حتى هو خو صونا. صافي المهم حتى صافي وصلنا تما، صافي هي هذيك تلاقينا تما في واحد البلاصة، جيت الباب ديال مليليه، مشينا بدلنا، تلاقيت شي دراري كنعرفهم عطاونا بدلنا، دينا فين كيكريو كلينا العالم، عاد هبط درنا داكشي ديال اللجوء، عاد حاجة اخرى عاد هذيك. كنمشي كطلب اللجوء كتقول غادي نختصروا هاد غير. كنمشي كطلب اللجوء كتقول بغيت ندير اللجوء، كيفاش دخلتي؟ كتقول لهم دخلت عومان شحال د السوايع، كتقول لهم قد هاد السوايع علاش جيتي، كيسولوك حكا الا عطيناك الا دبرنا لك خدمة في المغرب واش ترجع؟ كتقول لا ما نرجع، وخصك تكذب. كذبت عليهم قلت لهم حنا راه كاريين موضوع هادي با ما شفتوش 6 شهور، المهم الكذوب باش يعطيوك اللجوء. صافي ضربت عطاو لي كي سميتو نتسنى شهر ونهار. كريت تما داك الشهر ونهار فاتت، انا طلعت في ال bateau، قطعت billet ديالي، طلعت باليزه معزز مكرم. طلعت direct للخوادري في الميريا. وشنو هي اصعب حاجه، اصلا اصعب لحظة دوزتها وانت انت غادي حارك، شنو هي اصعب لحظه؟ اصعب لحظة هي ديك اللي قلت لك، كتشوف في ال bateau كتشوف في راسك كتموت، ديك هي اصعب لحظه. تشوف راسك bateau قدو قداش، bateau قد العمارة هاك جاي عندك بالطوا، ديك راه ماشي اصعب، ديك راه حياة جديده. و دابا انت في اسبانيا كتقول الحمد لله مني جيت، الحمد لله مني دخلت ليها، صافي ما انا الحلم ديالي تحقق فاش دخلت المليليه. ما تحقق الحلم، اما هنايا غير الصرف باش كيرد لك شي واحد الصرف زيادة بحال هكا. عمرك فكرتي انك ترجع للمغرب؟ ولا والو، تتموت انا بالجوع وما ترجعش للمغرب. واخا ما تموتش انا بالجوع. صراحة انا بغيت الخير اصاحبي. Claro. عاوتاني دابا عندك passeport، عندك عندي passeport خضر. درتي passeport بعدا؟ عندي passeport ديالي، انا فاش دخلت المليليه الغد ليه دخلوا لي التليفون، passeport، ال matériel ديالي، كلشي. La carte nationale حتى هي كاينه. La carte nationale درت ليه في المغرب. المهم انت قلتي لنا كيفاش البدايات كانت، كيفاش البدايات عندك كانت في اسبانيا، بدايات من شهر شهرين 3 شهور. البداية ديالي في الميريا بداية بئيسه، واحد البلاصة ال campo سميتو كابو مورسو، no sé cómo se llama. بداية بئيسه، مشيت تما كنسمع اسبانيا اوروبا، مشيت تما فين كيخدموا الفلاحة في ديك الميريا الشاحته. بان ليا غير الحجر والتراب والرمله شي عالم ما يمكنش. المهم تا جيت هنايا صافي تا بدا كيبان لي شوية د القور. حيت في البيريا لا شتي شي قاوري خصك تسلم عليه 17 مرة. كتلعب برشلونة بعد؟ لا. عمرك طلعتي لبرشلونه؟ والو. انا عمري طلعت برشلونه، حدي بونافيستا، تاراغونا، صالا والريوش بحال هكا. دابا غندوز لك نرجعو الحلاقة عاوتاني. سير على الله. الخبرة تاع الحلاقة من خديتيها؟ الخبرة ديال الحلاقة بحال الفطرة، نقولوا بحال الفطرة عادية. قلت لك كانت واحد اللعيبة عجباتك درتيها صافي. واحد الحلاق تما عند تما كيموديفي، كيقول لك كيوريني اللعيبات كيفاش ندير العلام، شي قوالب ديال الحلاقة هما اللي سهلوا عليا. عوض مثلا الحاجة ديرها شهرين عاد تعرفها، كنت كنعرفها غير هو بدقة واحدة. دابا خويا ايوب غندوز لواحد السؤال اللي هو مهم. محرج. لا ماشي محرج، ما محرج ولكن سؤال مهم. غادي نجي نقول لك شنو الفرق ما بين الحلاقة في اسبانيا والحلاقه في المغرب؟ من ناحية بزاف ديال الحوايج. من الناحية المادية هي الاولى، الناحية ديال الفلوس. تحس الواحد في المغرب كتحس له ب10 دراهم، يلا تزاد شوية 15 درهم، الا زهرك 15 درهم، 20 درهم. هنا كتحصل الراس، لا حسنتي الراس والحياة هنا العيانه كتحسنو ب 13. 13 اورو. 13، 12 اورو. خصك تضرب 60 بنادم في المغرب باش تجيب ديك، فهمتي؟ ولا حسنتي الراس هنا normal كتحسنو ب 8 اورو، في المغرب راه كتحسنو باورو. فرق في الفلوس، وكاين فرق حتى في الخدمه. Qualité. هنا كاين، فهمتي، كاين كيجيو عندك هنا الناس جميع انواع الشعر، فهمتي؟ تعرف حنا المغاربة ديالنا تقريبا كاين جوج سلعات هما اللي كاين، الشعر الرطب، الشعر القاصح. اما هنا لا، هنا كيجيو عندك شي حوايج ما يمكنش. مثلا كيجي كيخصو شي تحاسن، انت عمرك شتيها، كيقول لك دير لي هادي. كل واحد كيفاش، فهمت؟ خصك تفنن. و بالنسبة لل matériel، matériel كي لقيتي؟ Matériel ان السمية ديال ال matériel زعما اللي كيعجبني نخدم به، ماكينات ولا عالم ولا كيفاش؟ لا، زعما الفرق ما بين ال matériel ديال المغرب اللي كنت ال matériel اللي كنت كتخدم فيه في المغرب وال matériel اللي خدمتي. في ال matériel اللي كنت كنخدم تقريبا بالماكينه اللي كانوا كيخدموا بها عادي كاع المغاربة تما، ديك البيضة ديال الكابل كيسمى ديك الثقيله. ولكن جيت هنايا كنشوف واحد الماكينة سميتها GRL، تبان لي واعرة في الخدمه، وبالفعل فاش سييتها ما بقيتش بدلتها، وليت خدام بها في واحد الخدمة ما يمكنش. دابا انا بغيت نعرف الحلم الكبير اللي باغي توصل ليه وفين باغي توصل، ودابا فاش كتفكر، بغيت نبدا من كلشي انا. انا كان فهمتي ماشي كنفكر شي حاجه، انا كنعيش نهار بنهار ولا يومين بيومين. ما نحتاجش انا نفكر السيمانة الجاية شنو غندير، لا ما نديرش. خصني هاد اليومين، اليوم راني عندي repos، غدا خدام. صافي حتى الغدا عاوتاني غنفكر بلا مور غدا خدام وموراها خدام عاوتاني ولا شي لعيبة هكا، فهمت كيفاش؟ الحلم ديالي نخدم، ندير الفلوس، عاد نهبط للمغرب نشوف الوالدين، تكون مرفاه، موراها بنادم صافي تزور الدعوه، يدير السيارة ديالو، يطلع والديه. دابا كيف قلتي لنا هادشي كامل، انت قلتي كتفكر انك تمشي تهبط المغرب وتهبط وندير محل بفلوس. ديالي على دابا انا قلت لك كتشوف راسك راك غادي دابا مزيان في طريق مستقيم و اه في الاول كنت قول لي. مكرفس شوية هنايا، ماشي مكرفس ولكن شوية الدعوه، ولكن دابا سهل الله. طحت في واحد الانسان هو هذاك مليح، دار فيا واحد الخير، خلاني خدام معاه، دبر عليا خدمه، كنخدم معاه والدعوة ميسرة. وغادي شوية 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 تيسهل الله. دابا من هادشي كامل اللي عاودتي لي، هاد l'histoire كاملة اللي عاودتي لي، شنو هي الرسالة اللي كتبغي توصل للناس اللي مازالوا تما باغيين يطلعوا من المغرب، يطلعوا لهولندا ولا يطلعوا لاسبانيا، المهم اوروبا بصفة عامه؟ عندك الفلوس، تدفع فيزا، تدفع contrat وتطلع هنايا naviguer على روحك. ولا خصك فاش تكون تحرك خصك على الاقل تكون عندك الصنعه. اجي تجي هنايا في هاد البلاد واخا ما تكون عندك لا حرفه لا والو، ما كدير والو، من بعد غتولي تلقى راسك كدير شي حاجه، كتلقى راسك شي حرفه. بصح غدوي على الوالدة تاعك. الوالد والوالدة بجوج. بجوج بيهم تعادل. اش غنقول لك؟ توحشتيهم ياك؟ توحشتهم والعالم. انا فهمت، انا ماشي داك النوع ديال، ما عنديش داك ال sentimental، داك اللعيبة ديال تخرج مشاعر هكا، فهمت؟ انا ما لا. عنديش لا. هذاك. شوف شوف. ولكن شوف، المهم الوالدة والوالد ما كتعرف بحقهم تا كتعطيهم شوية هكا البعد، كتغرب تما، عاد كتحس خصك تفيق، كتفيق كتلقى الماكله، تنعس، هرب لك الغطا، تجي ترد لك الغطا، خصك هادي تجيب لك هادي. كتجي هنايا كتلقى راسك تفيق الصباح، لما درتي تاكل ما تاكلش، لما تغطيتيش ما تغطاش. شحال من حاجه، تزيد مسؤولية وكتوحشهم هذيك، واخا الهضرة ديالهم ما ديرش هادي والغوات، كتجي هنا كتقلب عليها ما كتلقاهاش. ايوا la familia es todo. دابا من بعد ما غادي يسهل عليك الله ان شاء الله وتهبط للمغرب، شنو هي اول حاجة غدير؟ اول حاجه؟ انا ما عنديش permis، اول حاجة غنكري السيارة للوالد. تقدر تدوز permis، علاش؟ لا، ما غندوزوش هنايا، صعيب. واخا. هذه اول هبطه، ما تقدرش تهبط permis السياره، راك عارف كتهبط هبطه normal. تشري سياره، نكري سيارة للوالد، ديك الساعة ندوز ديك اللي كنت غندوز ديك 2 سيمانات، ندوزها كاملة مساريه، نديهم شي بلايص، شي بلايص classe classe، تحت الفلوس. هذه ضروري. صافي تسورهم ديك الساعه، راك عارف، شوية منا شوية منا، تحت شوية د الملينات تما وطلع. خوك انس قال لي كنت كترسم بزاف. كي تشوف. هاتك نيت. ويلي. اه كضر كنتخابر، رسمت هاد الشيء وهاد الشيء وداك الشيء، من بعد غتوريه ليهم شي لعيبه، تنوريك شنو داك الشيء اللي رسم. عجبني نرسم. انا كنت كنشري مثلا كرتيطه بيضاء هكا، نمشي للدار ندير نرسم اللي بغيت فيه. عندي واحد التصويره راه كنت رسمت واحد الحيط ديال واحد الدار في المغرب، دار من اللور، جابو خدام حرشوها، عطاو لي نرسم. جبت فيها تقريبا شي سيمانه وانا كنرسم. تعرف فاش كترسم الحيط، الظهر ديال الدار كبير، خصك الخدمه. رسمت لهم تما واحد اللوغو ديال الهلال الناظوري، شي شخصية كي كتمثلها، المهم ماشي لعيبات ديالها. كنظن صافي نحبسو هنا، عاوتاني القصة ديالك تقريبا كاملة اللي شكون بحال اللي دوزنا فيها بزاف، و سي ايوب عشيري صاحبي. تشرف ليا، شرف ليا نحضر في هاد شكرا. ال interview. شكرا لك انك عطيتينا وقت. هاد الاخ هذا راه غتبقاو تشوفوني معاه بزاف، ماشي بزاف بزاف. انا راه اسطوره، فاش ما بغيتي نلعب معاك، نجري معاك، نعوم معاك، ناكل معاك. مرحبا. والله صافي الدراري غيكون سير الفيديو، ما تنساوش ديروا like و follow ودوزوا انستغرام وكتبوا لي في كومونتيرات على اي واحد بغى ندير لي فيديو على شي حاجه. وبالنسبة للفيديو الجاي راه يقدر يكون interview عاوتاني مع واحد اللاعب اللي كان كيلعب في الفرقة الاولى تاع بركان، اللي وجدت ليه حتى هو plan تاعو، وغادي نديرو شحال من حاجة وغنصورو، وان شاء الله غيكون حتى هو interview زوين. المهم ابوناو الدري، سيبورتيو الدري، سيبورتي، abonner، commentaire، partager الفيديو، ضحك، طلع طلع، دخل طلع، صيفط لصاحبك، قول له شد ضحك على هاد الجوج راه كيهبلوا، ضحك عليهم، commenter، حنا الواحد يستافد commentaire وانت تستافد الضحك. يلا بو الدراري، نقول لكم تهلاو. قلب الله. تهلاو تهلاو تهلاو. تهلا.